احنا دلوقتي على الساعة 9 اهو يا رجل. ايه يا ابو حمدي، سيبني انام شويه والنبي. تنام ايه؟ كل حبايبي الحلوين دول قاموا بدري صح؟ غسلنا وشنا وفطرنا، بوسنا ايد بابا وماما، وجينا مدرستنا اوام اوام، علشان احنا حلوين، علشان احنا شاطرين، علشان احنا بنسمع الكلام. عاوز اسمع ليكوا سقفه كبيره خالص. شفت بقى يا رجل حبايبي الحلوين شطار ازاي؟ يعني حبايبي الحلوين عايزيني يا ابو حمدي؟ ايوه طبعا يا رجل. طب خليهم يسمعوني سقفه كبيره خالص. يلا بينا نسمع سقفه كبيره خالص يا رجل. مالك يا رجل؟ انا بقول جاي. ماشي تعالى يلا يا رجل. يلا سقفوا له سقفوا له سقفوا له. احلى يا رجل. سقفوا سقفوا له. ايوه سقفوا له. احلى. ورا ورا ورا. شطار برافو. سقفوا له سقفوا له. سقفوا له. واقف كده يا ابو حمدي. ايوه يا رجل. ما ينفعش كده يا ابو حمدي. ليه يا رجوز؟ ما كلهم مبسوطين بيك اهو. شايفين الاراجوز؟ الجنب ده شايفه؟ كله شايفك يا رجوز اهو الحمد لله. مفيش تسقيف يا ابو حمدي من الكبار. الكبار؟ الكبار ما فطروش، ما سمعوش الكلام، ما غسلوش وشهم، ما فطروش، ما باسوش ايد بابا وماما، علشان كده ما هماش نشاط. هم لو كانوا باسوا ايد بابا وماما كانوا بقوا نشاط زي حبايبي الحلوين الصغيرين، صح حبايبي؟ صح يا سكاي؟ يعني انتوا حلوين؟ يعني انتوا شاطرين؟ يعني انتوا بتسمعوا الكلام؟ عاوز اسمع سقفة كبيرة خالص. ايه يا رجل بقى؟ جايب لنا ايه معاك حاجة حلوة؟ جايب لكم جوايز ولعب وهدايا، وجايب لكم فقرات، وجايب لكم كل حاجة حلوة يا ابو حمدي. الله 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 يا رجوز، انا معايا كمان ايه؟ جدول الحصص هدية من المدرسة كمان للايه؟ لاصدقاء الحلوين اللي هيسقف، الكبار والصغيرين يا رجوز كمية. ها؟ الله يا ابو حمدي. ايوه كمان علشان اصدقاء الحلوين شطار، صح يا حبايبي؟ ايه رايكم بقى؟ تيجي نسمع قصة ولا نلعب لعبة؟ نسمع قصة ولا نلعب لعبة؟ شفت شعب يموت في اللعب كبير وصغير. يلا بينا نلعب. يموتوا في اللعب يا ابو حمدي. يلا بينا نلعب يا رجوز. يلا يا ابو حمدي. نلعب بالعربي ولا الانجليزي؟ تعالى يا ميس. تعالى يا ميس. عشان لغة موحدة. تعالي ما يهمكيش، ده رجوز صغنطة قد كده اهو. تعالي يلا عشان نلعب بالانجليزي. طيب ماشي. على فكرة انا باكل ياما يا ابو حمدي بس ما بكبرش. ليه يا رجوز؟ مش عارف ليه يا ابو حمدي. يا سلام يا سلام. يمكن عندي نقص في النمو. ولا ما بتاكلش؟ لا باكل ياما بس عندي نقص في النمو. ولا ما بتسميش ربنا؟ هو انا لازم اسمي قبل ما اكل؟ طبعا يا رجوز. مش احنا قبل ما ناكل لازم نقول ايه؟ ايه؟ شفت يا رجوز اصدقائي الحلوين شطار ازاي؟ تيجي نلعب بقى لعبه. خلاص بقى يا رجوز هنضيع اللعبه، احنا عاوزين نلعب كلنا. مين يعرف يعد من 21؟ مين شاطر يعرف يعد من 21؟ تعالى صديقي اللي ورا خالص، تعالى. اسمك ايه؟ تعالى يا يوسف كده وفريح. بص لعمو ماجد اهو جايب لك التلفزيون. حلو حد عندك يا يوسف؟ هتعرف تعد من 21؟ كله يركز عشان هختار حد كبير بعديه او صغير، حتى لو مديرة المدرسة عادي يعني. ماشي؟ واللي هيكسب جايبين جوائز قيمة برضه ما تقلقوش. بص يا يوسف هنعد من 21 ماشي؟ لا لسه هقول لك بقية اللعبة. انت مفكرها سهلة كده؟ امال هتكسب ازاي؟ انت مفكرني هنطلع لك الجائزة وخلاص؟ بص يا يوسف انت هتقول 1 2 والاراجوز يقول 3 4، من حقك تقول رقم او رقمين ماشي؟ انت مرة والاراجوز مرة، واللي يوصل رقم 20 هو الكسبان. ماشي؟
3 4 7 8 11 13 14 17 19 20 سقفة لسه. سقفة كبيرة خالص لأراجوز. شكرا يوسف. مين يلعب تاني؟ تعالي صديقتي اللي ورا دي العسل دي، تعالي يلا. بسرعة بسرعة بسرعة. اسمك ايه؟ نور. هتلعبي يا انتي ولا الأراجوز يبدأ؟ ايه؟ ايه؟ ابدأ يا أراجوز. 1 3 4 7 8 10 11 13 14 17 19 20 سقفة لسه. سقفة كبيرة خالص يا أراجوز. شكرا. مين يلعب تاني؟ لا لا لا، محدش يقف من مكانه. محدش يقف من مكانه لحد ما نقول له تعالى. اتفقنا؟ اتفقنا. بس ما ينفعش كده الحته الا ده قاعد يكسبنا. انا عاوز حد من الكبار الاول يكسبه. يعني ايه الا يا ابو محمد؟ يعني الا ما بنسميش علشان كده ما بيكبرش، يعني وزنطه. صح يا حبايبي؟ احنا بنسمي. يلا بينا نختار حد كبير. انا تعال. اسمك ايه؟ ايه؟ مين يبدأ يا محمد؟ احنا ولا الأراجوز؟ اتفضل يا أراجوز. 1 3 4 7 8 ازاي 11 ازاي 13 14 ما تقولش ورايا 17 ما تقولش ورايا 19 20 سقفة كبيرة خالص يا أراجوز. خلاص بقى يا أراجوزنا كده ما ينفعش. تعالى اتفضل. بس بقى يا أراجوز. بص بقى يا أراجوز. الله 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 الله. مالك يا أراجوز؟ وشك أحمر ليه؟ بترتعش ليه كده يا أراجوز؟ الله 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 الله. ركبك بتخبط ليه يا أراجوز؟ لا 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 لا، اسمه استاذي. معانا بقى بص بالورقه والقلم نص سنتي، مهندس كمان يعني. بص مساحه كلها. بكسبه برضه. ماشي يعني كمان بالدولار، العمله الصعبه يعني دولار يعني. يلا زي بعض عشان نقرر الحسد. تعالى. يلا. مين يبدا، حضرتك ولا الأراجوز؟ ايه؟ انت عارف محدش بيقول انا ديت في الدنيا كلها الا واحد بس. خلاص قشطه. ممكن اقوله يا ابو محمد؟ لا يا أراجوز خلاص. طيب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 سقفة للأراجوز. ايه يا أراجوز يا غشاش؟ هو اللي كسب. سقفوا له سقفه كبيره خالص. يلا بينا بقى نشوفوا فقره تانيه ولا نلعب؟ ولا نحكي قصه؟ ولا نجيب الحصان دونجل؟ ايه